الشرب الملون بهاي البكتيريا، تسبب له اسهال ماء شديد مثل فوح التمه مع تقيؤ. هذا بالنسبه للكوليرا. حتى نتجنب الاصابه بالكوليرا يعني لازم المي معقم. احنا هنا بالمركز عندنا حبوب تعقيم مال المي، يحب نعطيه يعقم المي مالته، نظافة الخضروات، نظافة الفواكه. واحد قد ما يهتم بنظافة الأكل يتجنب هاي الإصابات. الإصابة بالكوليرا بس تجي عن طريق الأكل